هذوك les bijoux اللي ما كيكحالوش. معليش، السلعة ديال تركيا كتبقى ديال تركيا. Alors بعتي بعتي بعتي، شتي بلي انا داكشي ما مسلككش. علاش؟ لان les bijoux ديال inoxydable ما عطاوكش الفلوس بزاف. قلتي اشنو غادي ندير، اشنو غادي ندير؟ بقيتي كتبكي، دخلتي زعما درتي راسك دخلتي في dépression وقلتي لهم انا غنغبر على السوشيال ميديا واحد الفترة حيت انا مريضه. مشيتي درتي التكميم في تركيا. انا عندي كلشي، عندي ال dossier ديالك، تخيلي معايا ال dossier ديالك موجده لك عندي هنا. مشيتي درتي التكميم في تركيا عند سيدك ولا لاتك اللي فقصتك وقهرتك صوفيا طالوني. درتي عنده التكميم ديال المعدة، بقيتي مده شهر ولا شهرين حتى ضعفيتي شوية بعدا، خديتي زعما القوة باش تنوضي. تسلفتي 5000 اورو. كاينه ولا ما كايناش هاد الهضره؟ ما تبقاش تقولي لي هاد الهضرة ما كايناش. انا جبت لك الدواسه كاملين غنحطهم لك باش ما تنصبيش على الناس. مشيتي تسلفتي 5 المليون والدولة عاوناتك في فرنسا. مشيتي درتي produit هذاك bourdon de graisse ولا باش كتقولي ليه انت ايما بوي ولا بوي خروه ولا باش سميتو. خرجتي عند الناس، في الاول بديتي كتقولي لهم البنات انا المهم راني دابا كنتبع واحد الريجيم وباغا نضعف، alors انا غادا نشرب هذا ال produit وغنشوف واش غيضعفني ولا ما غاديش يضعفني. بديتي كتشربي ال produit، بديتي كتبني الغليظات المغربيات الغليظات، تحية ليكم. بديتي كتوهميهم، هادو هي المشرشمه الوجه. بديتي كتوهمي الغليظات، البنات انا ضعفيت. بديتي كتضعفي لان درتي التكميم ديال المعده، c'est normal غتضعفي. وعلاش كتكذبوا على الناس؟ علاش كتكذبوا على الناس؟ انت فيك 200 كيلو، كيفاش طيحتي 200 كيلو في شهر؟ راه حشومه وعيب وعار هاد الهضره، حشومه وعيب وعار هاد الهضره. فيك 200 كيلو، impossible طيحي انت 150 كيلو في الشهر. دابا كتوزني 70 كيلو، كيفاش درتي ليها؟ كيفاش درتي ليها طيحتي 130 كيلو في الشهر؟ ماشي حشومه عليك كتوهمي المغاربه؟ اسمعوا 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 المغاربه. قالت لك لاله هي كتشرب، بدات كتبيعوا للناس المغاربة كاي ناس مساكن، اي وحده غليظة c'est normal. غتشوفي وحده كانت غليظة فيها 250 كيلو ولات فيها 70 كيلو، غتبغي تعرفيها شنو دارت. الوصفة السحريه، الوصفة السحريه بقات كتبيعها لكم. قالت لكم حقا غنبيع لكم هذا ال produit كيضعف. هذاك ال produit كتبيعو ب 60 اورو الطرينه، الطرينه يعني البواطه ب 60 اورو، ولكن هي كتقول لك باش تضعفي وتلقاي ال résultat اللي لقيت انا خصك تاخدي من عندي ثلاثة د البواطات، يعني 60 في 60 في 60. شحال كتجي 60 في 60؟ كتجي شي 200 وشي حاجه، شي 250، وعاد بالتوصيل وكلشي كتجيك 350 ال total. ما علينا، بقيتي غادا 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 غادا، كلشي مزيان كلشي بخير. شريتي الطوموبيل ودابا شريتي الدار. حنا ما قلنا لك حتى شي حاجة تلعب. الله يسهل عليك ويسهل على اي وحده كاين.